السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن كيف ممكن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أولا نبدأ بالنقاط المهمة. تريدون الهجرة إلى أمريكا، هناك طرق سوية ومنظمة، وهي عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، أو عن طريق لم شمل عائلي، أو مثلا تهاجرون بشكل آخر، أي بأنواع أخرى من فيزا هجرة قانونية إلى الولايات المتحدة. وللتأكيد ليس هناك من سبيل للهجرة إلى الولايات المتحدة إلا عن طريق الهجرة القانونية المسموح بها قانونيا والموضوعة من طرف قانون الهجرة الأمريكي، وتظل محترمة ومضبوطة، تضمن للحاصل على فيزا هجرة الدخول إلى أمريكا في أحسن الظروف والأحوال. ونؤكد بأنه المهاجر القانوني إلى أمريكا يجد كل ما هو محترم، يخدم مصالحه بشكل عام. أولا يتحصل المهاجر على الإقامة الدائمة، والتي تعنى بالحصول على الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. من بعد ممكن لهذا المهاجر أن يقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية، هذا ما بعد 5 سنوات كإقامة بأمريكا. وهذه الحقوق يتمتع بها المهاجر القانوني، عكس الذي فرضا دخل عن طريق فيز أخرى. فهذا الأخير، أي الشخص الذي دخل إلى أمريكا مثلا عن طريق فيز لغير الهجرة، فمؤكد ليس معنيا بالإقامة الدائمة والحصول على الجنسية الأمريكية مستقبلا، لأنه يعتبر شخصا دخل إلى أمريكا بصفة مؤقتة، أي إقامة مؤقتة لفترة من الزمن، وعليه العودة إلى بلده الأم، سواء مقدم على فيزا مثلا فيزا زيارة، أو فيزا سياحة، أو فيزا دراسة، أو فيزا علاج، أو مثلا فيزا طالب تكوين مهني بالولايات المتحدة. وبالطبع اللائحة الطويلة التي تشمل فيز لغير الهجرة التي لا تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، بل هناك وقت محدد لديه في هذه الفيزا، وعليه العودة لبلده الأم احتراما لقانون الموضوع في فيزا لغير الهجرة كيفما كان نوعها. وللتأكيد بالنسبة للذي هو داخل مهاجر قانوني لديه الصلاحية في كل ما هو مهم يخدم به شؤونه الحياتية المستقبلية بأمريكا. وهنا نؤكد على حقوق مختلفة قد يتمتع بها المهاجر القانوني الذي يجد عند دخوله إلى أمريكا الملاذ الآمن المحترم على مختلف الأصعدة. ونؤكد بأنه كل من هو مهاجر عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية، أو عن طريق لم شمل عائلي وفيزا للهجرة أخرى، فالمزايا والحقوق المستفادة من فيزا هجرة إلى أمريكا هي تتشابه ما بين الفئات المذكورة، سواء دخل المهاجر عن طريق قرعة أمريكية، أو لم شمل عائلي، أو فيزا أخرى للهجرة، أي أن الكل معني بالحصول على الإقامة الدائمة والحصول على الجنسية الأمريكية ما بعد 5 سنوات من الإقامة. ولكي يبلغ كل من هؤلاء المعنيين بالأمر الأهداف المنشودة مستقبلا بالولايات المتحدة، فالكل من هؤلاء عليهم الاشتغال على إجراءات مهمة للحصول على هذه الفيز بنظام. بالطبع وضحنا بأن القرعة العشوائية الأمريكية تخول للحاصل عليها أو الحاصل على فيزا القرعة الإقامة الدائمة بأمريكا كمهاجر قانوني، وكذلك الذين هم داخلون عن طريق فيزا لم شمل عائلي، وكذلك هناك فيز أخرى تحسب على فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة. بالطبع هنا نؤكد لازم الاشتغال بنظام
وثوابت على هذه الأنواع من الفيز، لأنه ليس من السهل الحصول على فيزا هجرة للدخول إلى أمريكا إلا بعد عناء طويل وانتظار لسنوات على حسب الفئة من الفيز التي ذكرناها لكم قبل قليل، والتي تخص كل مهاجر معني بالفيزا التي قدم عليها. ونؤكد على الفيز المختلفة للهجرة إلى أمريكا. ولعلمكم الولايات المتحدة الأمريكية تحترم من هو مقدم على فيزا هجرة مقبول يحق له الدخول إلى أمريكا في أحسن الظروف والأحوال. ليس هناك من مشكل، فقط نجد بأن هذا المهاجر قد قدم بصدق على هذه الأنواع من الفيز، وإن شاء الله ممكن أن يدخل إلى الولايات المتحدة بصفة قانونية ويتمتع بالإقامة الدائمة المحترمة. بالطبع وضحنا يتحصل على الجرين كارد، ومن بعد يتحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد 5 سنوات، ونؤكد على ذلك. لهذا يجب على هذا المهاجر أن يتقبل الأشياء المهمة الممنوحة له لتسوية وضعه بنظام وانتظام. أي عندما يحصل على الإقامة الدائمة فهناك عمل ينتظره وخدمات مهمة يجب أن يستغلها لكي يعيش باحترام وعيش كريم. زائد على هذا يجب أن يعلم المهاجر بأنه الولايات المتحدة تضمن له حياة سعيدة كريمة بشروط مهمة نظامية. من ضمنها يجب على المهاجر أن يعرف ما له وما عليه، وما هو المطلوب منه، والأشياء التي يجب أن يبتعد عنها كمهاجر قانوني في أمريكا، لكي يتسنى له أن يقيم محترما ضامنا لمستقبله. وبالطبع حقه مكفول من طرف الولايات المتحدة، فقط يحترم الشروط الموضوعة في قانون الهجرة الأمريكي، وكل الحقوق والخدمات التي تلبى له من طرف الولايات المتحدة الأمريكية إن شاء الله هي مضمونة، لأنه من دون ضوابط العيش من طرف المهاجر المقيم إقامة قانونية. هنا نؤكد على المهاجر يجب عليه أن يحترم قانون الهجرة الأمريكي، ونؤكد بأنه في حالة أنه لن يحترم قانون الهجرة الأمريكي فلن يتسنى له أن يعيش في استقرار. لهذا هناك مثل مهم يضرب على مختلف الظروف الحياتية المستقبلية، وهي احترم تحترم. أي أنه في حالة الولايات المتحدة الأمريكية وجدت بأن المهاجر يعطي كل ما هو مهم من طاقة عملية ويساهم في تطوير حاله ووضعه الاجتماعي ويساهم في ترويج الاقتصاد الأمريكي، فأكيد سيجد بأن الولايات المتحدة تبادله بالمثل، أي تلبي له كل ما هو مهم من مطالب يحتاجها المهاجر من فرص عمل وخدمات إلى غير ذلك من الأشياء المهمة التي يبحث عليها كل مهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد هنا على الراحة والأمان والحقوق المكتملة التي تكفلها الحكومة الأمريكية كمبادلة بالمثل إلى المهاجر القانوني الذي دخل عن طريق فيزا هجرة قانونية إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع هذا مضمون بضمان شخصية المهاجر القانوني الذي هو يعرف ما له وما عليه من كل ما هو مطلوب منه وكل ما هو مطلوب من الولايات المتحدة له. إن عرف كل هذه الأشياء المهمة فإن شاء الله هجرته إلى الولايات المتحدة يعيشها مطمئن بمستويات كبيرة من العيش الكريم. وبالطبع ننصح كل من هو مقبل على الهجرة إلى أمريكا عن الطرق السوية التي وضحناها لكم قبل قليل، وهي الدخول بفيزا هجرة قانونية. بالطبع هذا سوف يسير بكم إلى ما هو واضح في مسار مستقبلكم بالولايات المتحدة. وللتأكيد ليس من هو هب ودب ممكن له الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بل الذي
طلب يعني الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني، ونهج المنهاج الصحيح للدخول إلى الولايات المتحدة. هذا هو الذي يصل بكم إلى أمريكا. وبالطبع المهاجر الذي يدخل إلى الولايات المتحدة بشكل قانوني بالطبع سوف يدخل ورأسه مرفوع، لأنه أساسا هو غير خارق لقانون الدخول إلى الولايات المتحدة، لأنه وضحنا بأنه أمريكا تحترم كل من هو داخل لها بطرق صحيحة قانونية بفيزا معروفة محترمة. ولا ننصح من هو يفكر بالدخول إلى الولايات المتحدة بطرق غير قانونية، لأنه هذا غير مقبول. ورغم مثلا أنه دخل بطرق غير قانونية أو عن طريق فيزا لغير الهجرة، فهذا يظل بين قوسين بالطبع مشروط على هذا الشخص الذي دخل إلى أمريكا عن طريق فيزا لغير الهجرة التي لا تمكنه من المكوث والإقامة الدائمة بأمريكا، ولن يتمتع بالحقوق المكتملة التي يتمتع بها المهاجر القانوني الذي دخل عن طريق فيزا هجرة كقرعة أو لم شمل عائلي إلى غير ذلك. وكذلك الذي هو دخل إلى الولايات المتحدة بطريقة أو بصفة غير قانونية، فهذا بالطبع شخص غير مرغوب به في الولايات المتحدة، وممكن أنه في وقت من الأوقات السلطات الأمريكية تلجأ إلى ترحيله على الفور في حالة أنه وجد يعني مقيم إقامة غير قانونية بالولايات المتحدة الأمريكية. إذا هنا دائما ننظر إلى الطريق السوي التي تسير بنا إلى بر الأمان للوصول إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل قانوني. ووضحنا لكم طرق الدخول إلى الولايات المتحدة، سواء عن طريق القرعة أو لم شمل عائلي، أو مثلا بطرق أخرى. وهنا نؤكد على فيزا هجرة غير فيز لغير الهجرة، ووضحنا بأن الفيز لغير الهجرة هي كسياحة وغيرها من الفيز لا تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. الصدق إذا أردتم الدخول إلى الولايات المتحدة، وإن توفرت الشروط فيكم للتقديم على فيز للهجرة، فهذا يظل لكم، والاختيار المناسب يظل لكم في كل الأحوال والظروف. وأتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعليق محترمة، وإن شاء الله ممكن أنني سوف أقوم بالإجابة عن أسئلتكم عبر برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.